في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تحافظوا علينا فرجه ممتعة. واش انا بوطه ولا ريبي جميله؟ نهار كامل وانت كتمخض فيا. واش هذيك 5 دراهم د الغاز اللي بقات فيا هي اللي غدير لك لاباس؟ طلق مني ولا نطرطق. واش انا ثلاجه ولا pharmacien؟ حاطه فيا الدواء، الماكياج والكحول د العينين وناسيه الماكله. راه الموتور ديالي تخربق، ما بقاش عارف واش يبرد اللح ولا يداوي الرواح. عمرتيني بالماء الروبيني تربى فيا ال calcaire والحجرات، التقابي ديالي تبوشه وما بقيتش كتنفس. جيب لي الماء مقطر باش نرتاح ولا شوف لك شي مصبانه. اي حاجة ما عندكم فين ديروها كتقولوا خشية في الفران. وليت خايف شي نهار نلقاو وليدك الصغير مخبي لداخل. عتق، راني وليت كنشم غير ريحه الزيت محروق والصدى. هلكتي لي راسي، كتشعل بيا البوطه، الشمع، الفران. راه انا غير بريكه ديال 2 دراهم، ماشي محطة النور. رخف عليا الله يرحم الوالدين. حيد داك ال chargeur ديال السوق الاسبوعي، راه خرجتي لي على ال batterie. واش كتحسبني ثلاجه؟ خاصني نبقى ديما في الضو. راه خف على شويه، راني وليت كنسخن بوحدي. الشبكة اللورانيه عمرات بالزغب والغبره، نقيها باش نتنفس ولا غادي نشعل لك العافية في شعرك وتولي صلعه. بغيتيني نطول معاك في العشره، ما تزيدش السخونيه لحد، نقص منها وخليها في الوسط. الماء طايب بزاف كيرشيني وكياكل ليا جنابي. تهلا فين تهلا فيك في الدوش. الى عجبكم الفيديو ديروا like، كتبوا شي تعليق وديروا اشتراك في قناة ميمو بوز وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.